أدعية قصيرة. قالوا المدينة لا تعين على البقاء، وآخر الصفصاف ظل مقيدا في الماء. أما إخوتي فتوزعوا كل على جبل يطل على خيام تحتها نفط نضب. سيؤول كل للبداية، والبداية أنهكت لغة التأمل في شفاه الحالمين. وفي المرايا كل شيء يحتضر. يا لوعة العشاق، يا وجه الحبيبة قبل تغيير المواسم، كيف يمكننا التهرب من سؤال الليل، من صوتي وأدعية القصيرة، من مناداتي لنفسي؟ لست أحتمل ادعاء الأغنيات بأنها جلبت إلي صباحها، والورد ينكر ما يقول العابرون عن الهوى، والحب أمنيتي وسلواي الوحيدة في الزمان المر، في هذا اليباب وحر صيف فاقد للوعي. ما جدوى البقاء هنا وتنهرنا المدينة عند مدخلها الصغير، ولا نزال مقيدين على طريق واسع.